ما بعد حجايه هيك على مطابله من فد شيء. صاير ترزله هواي. واحد shield broken، ثاني down. down من فوق. واحد دخل القبر. ترى حمود الرماني دخل. اثنين سيارة دير بالك. خلي ايس سموك ينطيك تحدي. حبيبي squad. Okay. مو هذا حاقد علي، انت ما لقيت غيرك؟ هسه يقول لك تحدي سد البث. حلو خوش تحدي هذا. انت ساد المايك على ود ما يسمعك بالديسكورد، فتحته. طب يا مدينة، المانيا الغربية حبك. شنو اخرى؟ هذا UAV. هذا هذولك سوبر. No no. برجر برجر. تعال انا اعطيك انا اعطيك، ممكن class الفاماس على الانستغرام حياتي. هاي الكعبة قدامك. مضروب stun. اكو واحد على اليسار جاي يرمي عليكم. حسين وال map اللي يمينك. broken يمينك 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 حسين. ادري محمد ادري، ترى ما اشوف والله. ما عندي دروع ما اقدر. في حمود يمك. حلو. بعد واحد جوا بالبيت طاف. يا عمي والله ما اشوف، والله العظيم ما اشوف. Sure؟ زمان رميتك طلقتين ما تروح تختفي. وراك. شوف. What the heck؟ What the heck حسبي؟ انكتب 6-3. شوفوا تحتاج UAV؟ بعدك انت. افتحي معاه. Sorry, not this time. والله حسين بيها بيها حسين بيها. Wow. One down boy. سوبر ورانا squad حسين. هم باقي ال satchel؟ يعني انا كاتلهم اربعة تمشي فوق ال satchel. والله ما ادري منو باقي يا خوي. مستحيل خوي اقتلهم اربعة ويجين باقي ال satchel. ورا براضكم كنت شنو انتو؟ هذا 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 هذول فوق. هسه محمد اخليه يذبح روحه. لا بس انت عارف مش نزل يفنش انا جو نزل. عم squad هتشوف في تحدي لو شنو؟ فوق. لا لا واحد نازل جوا. ترى محمد تحدي. على ما يخلص. لا هسه اسامة نطلع سنون يا معود. ننتظر خلاص حد. منو باقي؟ كمل game كامل. ها؟ بس sniper فقط تستخدم بدون اي secondary وتجيب 20 kill. اسكت محمد اسكت. والعباس اللي طردك من الديسكورد. والعباس اللي طردك من الديسكورد. تمشي تطلع برا، تمشي تطلع برا. ادري انت شنو، ادري تقتلني انت رحمه امك. لك bro نوم العوافي والله bro راح ارتاح. شو السالفة هذا؟ هذا لا شلون down down down. يلا يلا يا ولد يلا يلا هايكل هايكل. والله العظيم اطلع اطلع من squad ما اشوفك هنا. 20 kill وبدون snipe، بس snipe خوي. ليش انا صاحبك انا يعني تحدي غير تفيدني خوي. روح خوي، روح airport. خلاص. اسامة عمي انت اذا اسامة انت تعطيني التحدي، لو اخلي شباب البيت يعطوني التحدي هذا كلب من كلب. شو السالفة؟ ابلع. عمي اسامة هاي خلاص متفقين ضلعي، خلينا عليك. عملت squad هذا. هذه هي هذا هو. لك اي عادة من جديد ليه؟ Recon's inbound. دير بالك من جهة ثانية لا يسعد لك حمود. لا تكفر، استغفر الله حيوان، لا تكفر. عبالك ما اعرف انه هاي كفرة؟ لسه من فوق. واحد جوا. تشاقة jailbreak. كفو ابو النيس. دخلت لقيت اثنين جوا يا الله. انا اكو واحد جوا، انا ما ادري وياه. اريد UAV. خوي. ولا 100 رجعوا. اقبل كل شيء من عندك ضلعي، بس مو محمل squad. تعال على ال bounty. شنو وياي؟ هذا ال UAV لازم ما يوقف. محمل squad، جيب لي سيارة. اريد UAV محمل squad ما يوقف. ما عندي فلوس. جيب لي فلوسك وروح محمد. بالباص. هسه ليش مو head هاي؟ ليش مو head؟ يا ولد UAV يا ولد. جاي خوي. down. اعرف جاي. ترى هواي okay. ها؟ ثواني شوف ذول الاربعة ولا ورانا نيسن، رجع ورانا عليهم. EKIA. ترى يمك محمد. نزل قدامك. زين روحوا كتلة، راح ارجع على ذول اللي ورا ابو النيس. راح. يحتاجون بعد. اريد UAV. اعطوني محمد squad وخر. ذول اربعة بال open نيسن، تعال لك. والعب سولو. ما اريدك. احتاج سيارة نيسن والله. سيارة مطار، هاي سيارة. sniper يضربني. من ال ATC، من ال ATC عوفه. اللي يريد يجي يمي ما يخسر. بجيب هذا المطار. حلو حسين، بقى واحد ورا ال loadout. Ti ha pigliato ma non è cresciuto, voglio. اعرف. ماكو ناس بالخريطة؟ خوي هذا ال ping اثنين. جاي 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 جاي. I am coming. اريدك وياي. لا انا اريدك وياي، ما اقدر ادور لوحدي. هذا جوا؟ ادري. لا الفوق، ما لك علاقة بالفوق، اخذ هذا جوا. واحد بروك من فوق. طلع من هنا، لا احد يجيب منطقتي. اثنيناتكم طلعوا من هنا، اللي جيتوا بالسيارة، شغلوا طلعوا. لان ذولا تكرههم، خلنا نقتلك اياهم. اطلعوا من هنا بس اريد UAV. هات هذا UAV. راح يصعد لهم. وصل الجاي خوي. حمود اطلع منه. ما يسمع كلامك خوي. استاهل. خايف نشوف، خايف نشوف. يعني ليش قتلتهم ثلاثتهم؟ ما في تشيتو. خوي انا واحد طلع بوجهي. ثالثهم خوي، دا اقول لكم ترى من انا دا العب سولو، لا اريدكم ولا اريدكم توصلون يمي. يلا في مال الله خوي. تعال عمو. انا علمك. بعد لا تصيح لنا، بعد لا تصيح لنا. ما اريد، هسه انا قلت لك اريدك تجي يمي؟ اها مو قلت لي تعال وياي. ايوه قتلني جوا. بقت ثلاث كلات مالاتي والله، باعنوا باقي السيارة مالتي. الله اكبر. شنو وسيع خوي؟ اذب اسلحتي؟ والله تنمر هذا محمد. تعال تعال البيت تسوي مقطع. محمد ها ابشر. ابشر. اليوم حسوي لك اياه. جوانه. لحظة بس ارد اشيك الممر خوي. الباي واحد down. ثاني down. Got gas inbound. Safe zone relocated. The bounty target is down. Well done. ثالث down. انا لحق لك. بركات القرية كلاسات ما استخدمونها. اريد UAV. هاك هذا UAV. هذا UAV زيادة. محمد راح اروح على ذول اليسراني. ذول يصعدون من فوق، ذول صعدوا من فوق. واحد down. Sniper بيك. Okay. ترين يمكم هواية، كلات لكم نيسين يمك squad ين تقريبا. اما ال squad لازم ارجع انزله. Team كامل غدروني عندك ابو حمود. لا عمت عينه شكله. انزلك لو شنو؟ اتحرك عندك loadout. حمود على ال loadout. اتفقنا ضلعي، ها هي صايرين. صايرين ضلعي. ابشر والله من عيوني. ابشر من عيوني، يجي احلى تحدي لك والله. تدلل غالي طيب. نورين حبايب نوركم. اعرف. دا اركز انا، ما دا اضيع التعليقات، دا اركز. سامع اعتذر كلش مركز بال game، يعني هذا game high kills. Okay هذا قدامي. Okay. انا شريت واحد، انا بس ابدا اصفي فوق. اي على ال loadout. Okay ثواني. بس احنا نحتاج منكم UAV يا ولد. بقيتوا عايشين. ضبط سيارة جاك shield broken. نيسن شو اخبارك؟ بس باقي واحد، ثلاثة باقي واحد، crouch walking. هذا كينج يمي راح ياخذ السيارة. انا هيك شي ما اقدر العب بالمناظر. اوه صعد قدامي خرب عنه. ما اقدر اشوف. يمين الله ما اشوف. هذا غيره غيره غيره، واحد غيره. عندكم UAV؟ ما احتاج UAV. لا انا احتاج UAV. ما عندي فلوس. ما عندي باي. انا يمي squad يعني شوية صعبة علي. تريد ترجع نلزم عليهم لو نلزمهم منا؟ ضاع. محمد بسرعة صوت. اركب. صوت صوت صوت. He saw me. الزمهم الزمهم بال zone ضلع. اعطيني صوت. ورا الحائط حتى اكبر لك. Down وناخذ. Last seen. No idea. I got two. I don't know what is the third one. واحد كان مو ghost، البقية ghost عندنا. تيمة ghost. تحت بس advanced. هذول فوق سنايبرات محمد. Okay. واحد يمي. صوت. فوق هاي. تعال صير بظهري. صير بظهري. حق مزعجين. هذا من loadout حموده. Less than 10 to go. You can win this. What? ميت. What? انا متاكد انك knock صوت هنا. Full team هنا. محمد، عبر عبر قدامي. لا، قدامك down محمد. لا خوي. ماتوا جماعتنا. أكو هاك نزل. سوي mount. روح نزلهم. سوي mount. نزلوا من يمي، ما عندنا غير هاي، اكو باي. جاك. Enemy dropping into the AO. هذا نزل يمي، واحد يمي يمنا. أربعة بالغابة حسين. اعرف. روز وشوية حموضة ترى، دير بالك. Gas is moving in. New safe zone located. واحد يمي بالبيت صوت. Enemy UAV overhead. نزل على طبل البيت، اريد ال stun. Friendly UAV overhead. تعطني stun هنا وهنا. Marking a waypoint. Disregard that. دقيقة، جاي وياك. حموده بشو عليك. يا ابو ذولا كامشينه. جاي جاي هم انا. من الجبل. جاي هم يرمون انا. علينا خوي، احتاج مساعدتكم. Hostile. Have eyes on. اوه. كان ذاك احسن one Airstrike. shot. You are cleared hot. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. واحد قدامنا حسين. انا جاي. Enemy marked. Shots missed. We have to get to the. خسرنا ال game. Enemy خسرته. UAV overhead. They're lighting me up. GG. You were one GG، اي والله شلون؟ يلا 32 kill، GG GG. of hard out there. Return GG. to base for.